المهم السلام عليكم. كما كتشوفوا معايا منعم هو اللي لقينا هذيك المرة ناعس في الشتاء والبرد وصورت معاه. ومن بعد الاخوان اتصلوا بيا الاهل ديالو قالوا لي خويا كريم، كيف قلت لكم الاخوان قالوا لي كريم الله يجازيك بخير، الا بان لك داك السيد حاول تقلب عليه ولا الا بان لك قولها لينا. صراحة شغلوا لي البال ديالي وبقيت كنقلب على منعم. عفوا، بقيت كنقلب على منعم، يعني زنقه زنقه درب درب، الله يرحم القذافي. بقيت كندور من هنا لهنا، كل مرة كنسول عليه، حتى لواحد النهار كنتلاقى به بالصدفة. درت معاه واحد ال live صغيور وقلت لهم منعم ها هو، التليفون كان عندي 1% غادي يطفى. درت واحد ال live صغيور ما فيه 2 دقائق ما كاملاش ولا هذا. شافوه الاهل ديالهم يعيطوا ليا. كما كتشوفوا هنايا راني كنحسن ليه، فهمتي، هو مسكين راه عايش بوحدو وعايش مع العالم ديالو، كيهضر مع راساتو. عيطوا ليا، المهم قالوا لي الله يخليك الا عبان لك غا شوف وهذا. جاو مساكن جاو لا غد ليه. بقينا كنقلبوا من شي 4 د العشية حتى 3 الصباح ولا 2 د الليل عاد مشاو. لا رجعوا لا غد ليه، رجعوا لا غد ليه عاوتاني مساكن كيقلبوا والو ما لقيناش، مشاو. وبقيت انا كنقلب في بلاصتهم بسلا، حتى واحد السيد مسكين عيط عليا الله يجزيه بخير، واحد حارس السيارات، تحية لحراس السيارات الليليين، عيط علي قال لي كريم راه كيدور في حي الرحمة. جيت انا لحي الرحمة بديت كنقلب بالصدفة هو يبان ليا. عيطت للاهل ديالو قلت لهم راه هو كاين في سلا وصافي. قالوا لي حنا جايين. درت لهم appel كاميرا، يعني هما في الواتساب، اختو الاخ ديالو كلشي تبارك الله هضروا معاه، بقى كيهضر معاهم وعرفهم صافي. بقيت كنتسناه، ملي بقيت كنتسناه كما كتشوفوا هذا الحلاق اللي قلت له خويا راه نحسن للدري، قال لي مرحبا حسن ليه، عطاني الحانوت الله يجازيه بخير، شكرا اخويا العزيز. صافي بديت كنحسن المنعم هنايا. المنعم déjà حنايا كانوا حوايجهم مسخين، عطينا الحوايج قبل مع كان الليل ما كاين لا حمام لا والو. صافي بديت نحسن هنا المنعم، حسنت ليه، تهليت فيه الحسانه، درت ليه حسانه زويونه. الدراري ولاد حي الرحمة تبارك الله يعني وقفوا معايا، اي حاجة بغيتها كيقولوا لي مرحبا منعم. واحد الدري سميتو نبيل حارس ليلي تما، جاب له الحوايج، جاب له السبرديله، انتم غادي تشوفوا معايا هنايا في فيديو. جاب له السبرديله، جاب له الحوايج تبارك الله، تهلا فيه. وصراحة تا انا تهليت في منعم، فركستو، درت ليه حسينه زويونه. ودابا كما كتشوفوا هنايا الصور ديال منعم كيفاش ولا منين داو الاهل ديالو. انا اصلا تندير الحلاقة، والحلاقه يعني ابتعدت عليها هذه مده، ما بقيتش درت الحلاقة. كنتمنى ندير شي صالون ديالي هنايا في مدينة سلا ان شاء الله، يسهل علينا الله بشي رزيق، علاش لا. صافي هنايا ساليت المنعم. منعم يعني الوقت كامل وهو كيهضر بوحدو، ولكن مثبت. ومنين سمع الاهل ديالو قربوا يجيو مسكين ناض وهرب لينا. وهذا جا واحد السيد من سميتو مجيد، جا من قنيطره، جاب الطوموبيل، جا مسكين عنده. يعني تنقول ليه بالصحة والراحة منعم، عجبو الحال. فرحه كبيرة، هو فرحان وانا فرحان. هذا هو نبيل، حيد الحوايج ديالو، حيد الصبر ديالو، ما غادي تشوفوه. ماشي كنتباهوا عليكم بهادشي، بالعكس بغيناكم ديروا بحالنا، بغيناكم حتى نتوما ديروا بحالنا، بغينا كاع الناس دير بحالنا. هنايا منعم نبيل جاب له الحوايج ديالو. كاين واحد الحاجة غريبة في هذا الفيديو هذا صراحة، يعني نبيل هنايا بدا كيلبسو، جاب له الصبر ديالو وبدا كيلبسو، حيد تقاشر من رجليه وعطاهم ليه. قمة ديال الانسانية. قمة ديال الحب، قمة ديال الانسانية، باش تحيد السبرديله وتحيد حوايجك وتحيد، قمة ديال الانسانية. هنا كان منعم كان مازال ما حسنا ليش، يلاه تلاقينا به، فهمتي. كان مسكين مكرفاس بالحوايج وكذا، شي حوايج موسخين بزاف، واحد الحالة. هو كان فرحان، ومنعم هو بغى يتبدل. هو منعم قال لي انا بغيت نتبدل، انا بغيت نمشي لعند الوالدين ديالي. قال لي انا بغيت نمشي عند خويا حسن، شي واحد سميتو الاخ، قال لي بغيت نمشي عنده، بغيت نعس. قال لي عييت من الزنقة، قال لي عييت من التكرفيس. وهنا جات الفكرة باش غنديو نحسنوا الفيديو. راه تخدم بالمقلوب ولكن خليته normal، ما بغيتش نكثر في المونتاج. وجاو الاهل ديالو، بقينا كنتسناو حتى جاو الاهل ديالو وداوه. واخر الفيديو راه غادي تشوفوا تصويره ديال خويا منعم كيفاش ولا. ها هو تفركس دابا. غادي من هنا كيف قلت لكم غنديو نحسنوا ليه، لان كان موسخ بزاف، خصو يحيد علينا دوك الحوايج وكذا. واخا ما دوشش ولكن اخي ماشي مشكل، لان كان الليل ما عندنا فين نديو الدوش وداكشي. سبحان الله. ما نقولوش الخير، نقولوا المعاملة زينة. المعاملة زينة، يعني باش تتعامل مع الانسان شي حاجة زوينة بزاف. انا كيقول له الدري غير له حوايج، قلب واش عندك شي فلوس تما، ما عندوش. انتم الخوت باش تقولوا راه بنادم كيدور في الزنقة راه يكون كله فلوسه، ما عندوش، عنده 2 دراهم. انا والاخ منعم، دابا بغيتك تقولها لي في الفيديو، يعني تعرض عليا. لا، في المثل كنت تسعة على الوالدية، الدار كتكون جارك. الدار داري. الدار داري، نمشي لعند الوالدين ديالو، عند الوالدين. تحياتي خويا منعم.